شنو تعرف عن الحاسبات اللي مواصفاتها قوية؟ وهل انت مهووس كمبيوتر لو بلاي ستيشن او اكس بوكس؟ اكتب لي بالتعليقات. اليوم جبت لك واحد من اهم قطع الكمبيوتر اللي تنطيك اداء كلش قوي، وخصوصا بالالعاب، اللي هو كارت الشاشة. قبل فترة كان عندي كارت شاشة GTX 1060، فقررت احول واسوي نقلة، لان مثل ما تعرفون نزلت هواية نسخ، وهاي النقلة راح تكون كلش قوية لان شغلي يتطلب كارت شاشة قوي، فقررت اخذ GeForce RTX 4070 Ti من شركة اوروس. صراحة هذا الكارت جبار بالاداء وخصوصا بالالعاب، يعطيك فريمات عالية ولعب كلش سلس. اذا تريد تلعب على 2K ممكن توصل الفريمات الى 200 frame ببعض الالعاب. وهذا الكارت بميزه كلش حلوة اللي هي الفانات مالته ما تشتغل الا وقت ما يكون عليها ضغط قوي، ولما تشتغل راح يشتغل وياها ال RGB الخاص بيها، يعني معناته بي RGB. عدد المراوح 3، والميزة الاهم والافضل اللي هي بشاشة تقدر تخلي بيها صورتك او تخصص صوره تريدها وتخليها معروضة بوسط ال case مالتك. يجي ب 12 جيجا وبسعر تقريبا $850. اكتب لي شنو الكارت شاشة مالتك وهل راح تحدث او لا. نسبة كبيرة من اللي يشوفون الفيديوهات مالتي ما متابعيني، اتمنى تتابعني حتى تعرف اكثر عن التكنولوجيا اللي تفيدك في حياتك اليومية. كان وياكم محمد من قناة مونتوغرافي، نشوفكم فيديوهات جاية في مان الله.